السلام عليكم. النهارده هنتكلم عن الكارفينج وهو النحت وطرق كتابة البرومتس عشان نطلع صور منحوتة جميلة ومبهرة. الكارفينج برومتس ممكن نتكلم عن الماتيريالز. ممكن اقول وود كارفينج نحت خشبي او ماربل نحت عن طريق الرخام، جلاس عن طريق الزجاج، ايس عن طريق التلج، ايفوري نحت باستخدام العاج. ممكن السبجكت يكون animals او characters او inanimate objects جمادات او اشياء اخرى كتير. ممكن أبص للنحت عن طريق الكالتشر، عن طريق الثقافة نفسها أو الحضارة. يعني مثلا ممكن أقول له Egyptian carving أو Greek carving أو whatever. هنشوف الكلام ده قدام. دي مثلا flowers glass carving، طاووس glass carving. ودي سفينة modern ship glass carving عن طريق الزجاج. دي سفينة برضو عن طريق النحت الزجاجي بس فيها ألوان. وهنا ship wood carving وده عبارة عن نحت خشبي. وممكن تختار كمان الباك جراوند اللي انت عايزها. انا هنا قلت له بلاك باك جراوند. ساعات هو بيختارها باي ديفولت او ان انا اقولها له صراحة. هنا مودرن شيب ساند كارفينج اكنك بتنحت عن طريق الرملة. وهنا ايس كارفينج، والايس ده هنشوف اكتر من صورة. كل ده ايس كارفينج. لو تلاحظ حتى الايس موجود هنا، التلج موجود هنا. الصورة شكلها جميل قوي. ممكن تقول له بقى بالليل بالنهار اللي انت عايزه. ده ممكن تقول له تري كارفينج اكنك بتنحت في شجرة نفسها. ممكن تقول له السبجكت اللي هو البيبي مثلا وتقول له تري كارفينج او اولد مان تري كارفينج. ممكن تختار فاكهة وتقول له ينحت فيها. ممكن تقول له مثلا هابي فيس اورنج كارفينج، او هنا نحت جوه النبات القرع العسل نفسه pumpkin كارفينج، او ينحت في بطيخة فتقول له دراجون ووتر ميلون كارفينج. هنا دراجون اورنج كارفينج مش قوي بس غالبا هو مستخدم نفس التكشر بتاع القشرة بتاعت البرتقانة في انه يعمل الدراجون نفسه. ده كونفو باندا. ممكن تقول له شخصية في كرتون وتقول له ماربل كارفينج رخام. هنا ممكن تقول له بانجلور تايجر ايفوري كارفينج عن طريق العاج. بينحت عن طريق العاج. ممكن تكتب تكست كمان. ممكن تقول له كابشن والكابشن ده جواه كلمة ويلكم وبعد كده جلاس كارفينج. ممكن تختار شخصية في فيلم وتختار الشخصية أو تقول له اب موفي هو يختار لك اللي هو عايزه. فممكن تقول له اب موفي وود كارفينج. هنا عن طريق الحضارة، يعني دي حضارة أمريكا القديمة. هنا أفريكان كارفينج. وهنا جريك كارفينج. دي غالبا صورة أرسطو وهو قاعد بيفكر. وهنا ancient Egypt carving. هنا ساند كارفينج. ممكن تقول له كاسل ساند كارفينج. ملاحظ الصور بيطلعها مبهرة ازاي وجميلة. بيراميدز ساند كارفينج. شخصية كرتونية زي بطوط دونالد داك وود كارفينج. ممكن كمان تقول له يكتب على اللوحة نفسها. هنا مثلا من جيرني كتبها على المركب نفسها على الشيب. والصورة دي وود كارفينج. انا اخترت صورة موجودة على الانترنت قلت له يكتب الوصف بتاعه وبعدين طلعت الصورة عن طريق الوود كارفينج. دي ان شاء الله نشوفها في فيديو منفصل. تعالى بقى بعد الصورة دي نتفرج على شوية صور احنا عملناها. لاحظ البرومبت موجود هنا على اليمين. ده برونز كارفينج. ده ميتال كارفينج. بون كارفينج نحت في العظم نفسه. جلاس كارفينج. ايس كارفينج. ليذر كارفينج. طبعا كل دي اشياء تخيلية فميد جيرني بيلبي لك كل الرغبات. توماتو كارفينج. ووتر ميلون كارفينج. هنا بتتكلم عن حضارة ancient Egypt carving. هنا ممكن تختار شخصية مشهورة. مش بيعملها طبعا مظبوط قوي بس ممكن تكتب له رونالدو مثلا
والوصف مثلا بيشوط كورة، طبعا مش مظبوطة، وتقول له وود كارفينج. هنا المفروض يعني ماسك كأس العالم. هنا حاولت اكتب تكست بس ساعات ميطلعش مظبوط قوي. هنا tree carving. smiling face orange carving. smiling baby face. coal carving اللي هو النحت في الفحم. ده طبعا مستحيل غالبا عمليا، لكن انت ممكن تتخيل برضو حاجة زي كده. هنا ancient Greek carving، فن النحت اليوناني القديم. هنا native American totem pole carving. هحاول اسرع شوية. هنا بتنحت في الجبنة نفسها، ميز مثلا. هنا جوه تفاحة. كل دي تخيلات. وهنا sand carving عن طريق الرمل. I love you sand carving. ممكن تكتب له اسم الماتيريال بس وهو بقى يخترع لك. ده glass carving. وهنقف عند السلايد دي. بكده نكون اتعرفنا على انواع البرومتس اللي ممكن نكتبها لميدجرني واللي مخصوصة لفن النحت كارفينج. طبعا الخيال ملوش حدود. اشوفكم في الفيديو القادم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.